مرحبا، يعطيكم العافية. وصفة اليوم حل الجيلي البارد بطعم طيب مناسب لأجواء الصيف الحارة. بنصحكم تجربوه. قبل ما نبدأ خلينا نصلي على الرسول ونقول بسم الله. بالبداية بحضر الطبقة الأولى، عبارة عن باكيت جيلي حيواني. استخدموا النكهة اللي بتحبوها. أنا استخدمت نكهة ليمون وزن 80 جرام. بدوب باكيت الجيلي بنصف كوب من الماء الساخن. أول ما يدوب الجيلي بضيف له نصف كوب من الماء البارد. بعد هيك بسكب الجيلي بصحن وبتركه على جنب حتى يجمد. بعد ما جمد الجيلي بقطعه لمكعبات صغيرة وبوزعه على صحون. بعد هيك بجهز الطبقة الثانية، عبارة عن علبة قشطة وزن 120 جرام. عندي ملعقة كبيرة من برش الليمون، ملعقة كبيرة من عصير الليمون، وملعقة صغيرة من نكهة الليمون، بالإضافة إلى كاسة جيلي نفس اللي حضرتها بالطبقة الأولى. عبارة عن باكيت جيلي حيواني نكهة ليمون. بذوبه بنص كوب من الماء الساخن. بعد هيك بضيف له نص كوب من الماء البارد وبضيفه لخليط القشطة. بطحن مكونات الطبقة الثانية وبسكبها فوق الطبقة الأولى وبتركها تبرد بالثلاجة. هيك صارت وصفتي جاهزة. فيكم تزينوها بطريقتكم. أنا زينتها بالبرش الليمون والفستق الحلبي والورد المحمدي. وإذا عجبتكم الوصفة بتمنى تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس حتى يوصلكم كل جديد. كانت معكم خلود رياضي من قناة مطبخ خلود لأطيب الأكلات.